ايه رأيكم لو جينا جربنا نعمل البانيه الجميل ده؟ شايفين الجمال؟ يلا بينا. اول حاجه حط التوابل اللي هي كانت عباره عن ملح وفلفل وبابريكا وكمان كمون وكزبره ناشفه وكمان مرقه. بعد كده جبت البصل وبشرته وعصرته عشان خاطر ينزل الميه بتاعته، وحطيت معلقه صغيره من الخل، وحطيت كمان معلقه كبيره من اللبن وقلبته بالطريقه دي. بعد كده هحط الصدور اللي هي اصلا بتكون مغسوله، وبعد كده هبدا ان انا اقلبها بحيث ان هي تكون كلها متغطيه في الصدور دي. انا دلوقتي هركنهم على جنب، لو انا مستعجله هغطيها واحطها في البوتاجاز عشان يبقى سخن يعني، بس لو انا فاضيه ممكن احطها في التلاجة بس لمده اطول. بعد كده احط النشا على الدقيق وابدا اقلبه شويه بحيث ان هو يكون متجانس. بعد كده هجيب اللبن واحط معلقتين قصدي بيضتين، واحط قرفه وزعتر وفلفل اسود وكركم وملح. ده الخليط ده بيضيع الزفاره بتاعه البيض، تمام. وبعد كده هبدا ان انا طبعا سبت اصلا الصوص على جنب، تمام. هي طلعت لي بالطريقه دي، تمام، هيبقى حلوه جدا على فكره. بعد كده احطها بالدقيق زي ما احنا عارفين طبعا يعني التقليد، وبعد كده احطها في الطبق. خلاص الكميه يعني. وبعد كده هبدا ان انا احطها الخليط اللي انا بقول عليه دوت. الخليط ده عباره عن كاستر وفلفل ايه وبقسماط. انت لما تروح للعطار هيعملهولك بنسب متساويه وهيكون حلو جدا جدا. بيستخدم في كذا حاجه، بيستخدم كمان مع الفراخ. المهم بعد كده هبدا ان انا احطه مع احط قصدي البانيه احطه تاني في الطبق، قصدي احطه في البيض. وبعد كده هحطه تاني في الخليط اللي انا قلت لكم عليه، تمام. هخلص الكميه كلها اللي معايا، وممكن اعيد الخطوه دي اصلا كذا مره، خطوه ان انا احطها في البيض وبعد كده ارجعه تاني. سبته على جنب، وبعد كده رحت عملت مثلا المكرونه، اخدت مني وقت. ده الفيديو بتاع المكرونه، واستنوا ان شاء الله هيكون موجود. لما انزله هتلاقوه موجود في الديسكربشن. بجد طلعت جامده جدا جدا بجد جدا، احلى مكرونه انا عملتها في حياتي. وبعد كده سبت الزيت يسخن شويه، تمام، وابدا ان انا احط البانيه. الصراحه انا سبته شويه وسهيت عنه، ويا ريت محدش يعمل الحركه دي خالص، لان طلع اخد لون غامق شويه، يعني مش هو ده اللون المحبوب للحاجات، زي ما انتم شايفين لونه غامق جدا كمان، تمام. فما تعملوش الحركه دي ابدا، خليكوا على طول جنب الاكل عشان بيحصل مصايب من الموضوع ده، تمام. وبكل بساطه طلع لنا الملك ده. بجد احسن حاجه من الحاجات الحلوه جدا انا عملتها في حياتي يا جماعه. بجد طلعت حلوه قوي، حلوه قوي بجد. من الكاستر طعمه حلو، وكمان من جوه طعم البانيه باين ومش زفر، وبجد جامده جدا، جامده جامده جامده، ما فيهاش افتكاسات، بس في كام تريكات تعمليها هتضيع منك الزفاره. وبس كده، كان معاكم مطبخ لافلي كوكينج. باي.